السلام يا اخي، اعطينا وصفه، احنا من الجزائر. انا اشرح لي الجزائر، الناس تاع الجزائر او خارج الجزائر او اي دوله، اي وصفه بغيتوها قولوا لي الوصفة اللي بغيتو. انت كتقول لي اعطينا وصفه، ما عرفتش انا شنو الوصفة غنعطيك، واش ديال هادي ولا ديال هادي ولا ديال هادي ولا ديال هادي. قول لي اش من وصفه بغيتي ومرحبا. بعدا واحد القضية خصكم ديروها باش ما يتنصبش عليكم، ما ينصب عليكم حتى شي واحد، ما يقول لكم حتى شي واحد. قيدوا الرقم ديالي اللي كنقول انايا، الرقم تاعي الخاص هو 06 96 56 48 91. الرقم ديال صاحبي هو 07 66 15 35 83 ولا 81. كاين الرقم الاخر 07 66 15 35 81. قيدوا هاد الارقام اللي كنقول لكم باش ما عمرهم ينصبوا عليكم، ما عمرهم يقولبوكم. انا شرحوا لي الوصفة اللي بغيتوها نتوما، اللي حابين نتوما بغيتوها كتبوها، قول لي بغينا الوصفة الفلانية او المكونات الفلانية، حنا غنحطها لكم. انا حنا راه كل نهار كنديروا وصفه، ولكن كل نهار كندير وصفه، ولكن ما كنلقاوش التعاليق ديالكم نتوما اللي غتقلبوا على الوصفات. دابا بحالكم نتوما بغيتوا الوصفة، قلنا ودي بينا الوصفة الفلانية ديال الطول، ديال الغول، تاع الضعف، ديال الفشل، باش نحاولوا نعطيكم الوصفات اللي غادي تتبعوا نتوما. بالنسبة للوصفات اللي كنديروا حنا يقدروا ما يعجبوكش انت، قول لنا، كتبوا لنا الوصفات اللي بغيتو ديال هادي وديال هادي وديال هادي، حنا غادي نحطوا لكم الوصفات اللي نتوما بغيتو وانتم غادي تتبعوهم وكافة والسلام. هذه راه حاجة باينة، اي وصفه بغيتوها قول لنا ديالاش الوصفة اللي بغيتو. دائما كنذكركم بالرقم باش ما ينصبوش عليكم، خذوا الرقم اللي كنقول لكم. الرقم ديال صاحبي هو 07 66 15 35 81. الخاص تاعي انا اللي بالرقم ديالي 06 96 56 48 91. قيدوهم عندكم، ديروهم في الواتساب، عطوهم لصحابكم باش ما باقيش تنصب عليكم، لان بزاف تاع الناس كيهزوا الفيديو ديالي كينصبوا به على عباد الله، وهذا الشيء اللي مقابلين. اللهم قيدوا الرقم اللي كنقول لكم باش ما باقي تشمت، ديما الرقم غنعاود نقول لكم باش ما تشمتش، 06 96 56 48 91. الرقم الاخر 07 66 15 35 83. تحياتي لكم، السلام عليكم.